ما جابك العيد قل لي شعاد بيجيبك يلي ذبحت الحنين بقسوة غيابك لو تعرف تقدر أحبابك فيا طيبك بس للأسف ما عرفت تقدر أحبابك أصحى وخل الزمان يعيد ترتيبك ترى الله يجيب غيرك مثل ما جابك رح جعل الأيام ما تقصر بتعذيبك وتعلمك كيف تكسر خاطر أصحابك جعل الألم والحزن والموت بيصيبك آسف أحبك عسى الله يلعن غيابك.